السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في درس جديد ولا بارتي جديده من الدرس ديال لا بيولوجي سيليلير. هذه هي لا تروازيام بارتي. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا واحد ستركتير اللي جد مهمه وسط لا سيليل، اللي تتلعب واحد الدور كبير في لا سانتيز ديال هذوك لي زونزيم و لي بروتين اللي تحتاج لا سيليل في مختلف الوظائف ديالها. لان وسط هاد لا ستركتير كاينه هذيك لانفورماسيون جينيتيك ولا هذوك لي جين اللي تتوقع عليهم ترانسكريبسيون، تتوقع عليهم تراديكسيون باش يعطيونا واحد البروتين ولا واحد الانزيم اللي قادر يؤدي واحد الوظيفه معينه. على بركه الله نبداو كديفينيسيون. اشنيا النوايو؟ Le noyau est un organisme présent dans les cellules eucaryotes et contenant le matériel génétique de la cellule اللي هو l'ADN. كما قلنا كاين عند لي eucaryotes تحتوي على الماتيريال جينيتيك. هذا الماتيريال جينيتيك هو l'ADN. هذا النوايو عنده جوج ديال الوظائف اللي هما مهمين. الوظيفه الاولى تلعب واحد الدور كبير ولا كونترول ديال لي رياكسيون شيميك السيتوبلازم. والوظيفة الثانية أنها تلعب واحد الدور كبير في ستوكاج دي زانفورماسيون نيسيسير على ديفيزيون سيليلير، لأن قلنا هاديك لا سيليل ديما في الديفيزيون تتوقع عليها ديفيزيون. هاد النوايو تحتوي كاع لي زانفورماسيون اللي تحتاجهم هاديك لا سيليل في الديفيزيون. عندها واحد الديامتر فاري من 5 حتى 7 ميكرومتر، ce qui fait lui le plus grand des organismes. واخا تيبان هاد الديامتر اللي هو صغير، ولكن هاد الديامتر غادي يخلي النوايو من اكبر لي زورغانيزم اللي كاين وسط لا سيليل. نشوفوا لا ستركتير ولا اول مكونات ديال النوايو. عندنا ممبران نيكليير. هادي الشيما اللي تتبين اون فيت هاديك لا ستركتير كامله ديال النوايو تتكون من واحد ممبران دوبل، يعني ممبران انترن اي اكسترن. عندنا النيكليو وعندها بلاصه السيتوبلازم عندنا النيكليوبلازم. النيكليوبلازم بحال السيتوبلازم، غير السيتوبلازم تيكون عند لا سيليل والنيكليوبلازم تيكون عند النوايو. وفيها كروماتين. هاد الكروماتين غادي نشوفو ان شاء الله الديابوزيتيف ليماجين شنو تعني. هاد الكروماتين فيه يحتوي جوج ديال الانواع، فيها ايثيرو وفيها اوكروماتين. ايثيروكروماتين اوكروماتين. عندنا لي ريبوزوم وعندنا دوك لي بور نيكليير. وسط النوايو كاين دوك لي بور نيكليير. هادي واحد المقطع خديناه من لا ممبران نيكليير. يعني كما تشوفوا لا ممبران نيكليير لا ممبران نيكليير في لي بور. هادو هما لي بور اللي هضرنا عليهم، لان هاد لي بور هو اللي توقع لي شونج. الا بغات تشونجي النوايو شي حاجه مع السيتوبلازم ديال السيليل، من هنا ما توقع داك لي شونج. داك الشونجمون توقع هنا. عندنا السيتوبلازم ديال لا سيليل. السيتوبلازم يعني هذا هو الميليو اكستيريور بالنسبه للنوايو، هو هاد السيتوبلازم ديال لا سيليل. حنا تندخلو في النوايو، عندنا هو الممبران نيكليير. حنا تندخلو في النوايو عندنا الكروماتين اللي هضرنا عليه، وعندنا النيكليوبلازم. النيكليوبلازم اللي تيلعب الدور ديال السيتوبلازم، حتى هو فيه ليكيد وتحتوي على بزاف ديال الحوايج اللي تحتاج من النوايو غادي نشوفهم من بعد. بغيت نشير هنا واحد لا ستركتير اللي هي تري امبورطون، هي لامينا. هاد لامينا هادي لامينا قالك هي واحد الغيزو بروتييك فيبرو كي دوبل لا ممبران انترن. يعني هذاك الممبران انترن بحال تضاعف بيا، يعني كاين دو لونفلوب نيكليير فورمو ان كوش، يعني واحد الكوش من ديال 10 حتى ل 20 نانومتر ديبيسو باغ دي بور نيكليير. من لا ستركتير تري امبورطون غادي نشوفو اشنو هو الدور ديالها في النوايو. يعني الدور ديال لامينا انها تعطي لا فورم النوايو،
هي تعطي لا فورم نوايو. روند ريجيد لونفلوب نيكليير حقاش قلنا هي اون كونتاكت مع داك لونفلوب نيكليير. يجو ان رول دون لا ديسباريسيون اي لا ريكونسيستيون دو لا ممبران نيكليير لور دو لا ديفيزيون سيلولير، يعني تلعب دور كبير في داك التجديد الريجينيراسيون ولا ديسباريسيون في هذوك المراحل ديال الديفيزيون سيلولير، لان في هذوك المراحل ديال الديفيزيون سيلولير توقع الديسباريسيون ديال داك الممبران نيكليير باش توقع فورماسيون دي سيلول فيه ولا لاباريسيون ديالو، يعني تتلعب دور كبير في هذاك لا ريجينيراسيون ولا هاد لانتيرنونس ديال ما بين ديسباريسيون و لاباريسيون ديال الممبران نيكليير. سير اوسي على فيكساسيون دي كروماتيد على بيريفير دي نوايو، يعني تتلعب دور كبير حتى في لا فيكساسيون دي كروماتيد. هادو هما الادوار ديال لامينا، يعني لامينا هي واحد ستركتير تري امبورطون وسط النوايو سيلولير. وصلنا لواحد الستركتير اللي هي مهمه في وسط النوايو سيلولير، هي النيكليوبلازم. النيكليوبلازم بحالو بحال السيتوبلازم ديال لا سيلول، يعني حتى هو ليكيد، يعني الوسط ديالو ليكيد. النيكليوبلازم est un liquide de consistance gélatineuse مهم ponctué de noir au microscope électronique. يبان لينا ميكروسكوب الكترونيك بهذا الشكل هذا، يعني هو هذا النيكليوبلازم. ديليميتي باغ لونفولوب نيكليير، هذا هو لونفولوب نيكليير، يعني هو اللي تيحيط به من الخارج. لا كومبوزيسيون شيميك ولا لا كومبوزيسيون ديال هذا النيكليوبلازم انه الكومبوزيسيون ماجور ديالو تحتوي على الماء، يعني 70 حتى 90% ماء. السون بي اش بليز او موان نوتر، يعني بلي بروش دو 7. النيكليوبلازم يعني ستركتير اللي هي جد مهمه وسط لا سيلول ولا وسط النوايو سيلولير. لو نيكليوبلازم كونتيان ماشي تكون هاد الليكيد شنو كاين وسطو. النيكليوبلازم كونتيان نيكليوتيد تريفوسفات دي زونزيم دي بروتيين اي دي فاكتور دو ترانسكريبسيون، لان قلنا النوايو تتلعب دور كبير، هي تحتوي على لانفورماسيون جينيتيك اللي تتوقع على ترانسكريبسيون تراديكسيون باش تعطينا دي بروتيين ولا دي زونزيم ولا حوايج اللي تحتاجهم لا سيلول. النيكليوبلازم contient nucléotides, des enzymes, des protéines ou les facteurs de transcription. Il renferme la quasi-totalité. فاش نقولوا la quasi بحال يعني أغلبية ديال لانفورماسيون جينيتيك، يعني أكبر عدد ديال لانفورماسيون جينيتيك. 2 متر d'ADN double brin enfermé dans la chromatine، يعني شي حاجة سبحان الله اللي كبيرة بزاف. كومبلكس ديال البروتين، ديما كاين عندنا هاد الكومبلكس ديال هاد الكروماتين، راه هو واحد الكومبلكس ديال لا دي ان بروتين. غنشوفو شنو هما هاد لي بروتين اللي تيكونوا مزيين مع لا دي ان باش يعطيونا هاد الكروماتين. La transcription de l'ADN en ARN primessager se déroule dans le nucléoplasme، يعني هنايا باقي ما خرجش للسيتوبلازم، لان حتى هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه في الكور ديال البيوشيمي ستريفيرال ان شاء الله، باش نوصلوا نهضروا على لايراني لا دي ان ان شاء الله. غادي نهضروا بالديتاي على هاد لي زيتاب هادو، وغادي نشوفوا ديفرونت فاكتورز يدخلوا في ترانسكريبسيون ولا لا تراديكسيون، وغنشوفوا الاختلاف ما بين هاد الكرياسيون ولا ديال لي بروتين، فورماسيون ديال لي بروتين ما بين ولا الدوغون سونترال تيتسمى الدوغون سونترال ما بين البروكاريوت و ليزوكاريوت ان شاء الله. لا ترانسكريبسيون دو لا دي ان اون ايران بري ميساجي سو ديرول دون لو نيكليوبلازم، يعني باغي ما ولاش هاد الايران ميساجي ماتيو، يعني هادشي تيجرى وسط النوايو حتى غادي توقع لي الماتيغاسيون ديال الايران ميساجي عاد غادي يخرج للسيتوبلازم ديال لا سيلول. يعني هادشي علاش قلنا لا ترانسكريبسيون دو لا دي ان اون ايران بري ميساجي سو ديرول دون لو نيكليوبلازم. لاسيد ريبونيكلييك ميساجي، لاسيد l'ARN messager ou ARN messager est une copie transitoire d'une portion de l'ADN بطبيعة الحال، لأن شنو هي الترانسكريبسيون بحال تناخد une copie
اون كوبي ديال هذيك لا دي ان ولا هذاك السيغمون ولا هذاك الماتيريال جينيتيك ولا هذيك لو جين، تناخذ ان كوبي تتحول لا ار ان ميساج. هذه هي الترانسكريبسيون. الترانسكريبسيون تمشي من واحد الماتيريال جينيتيك جين تتحول لا ار ان ميساج. هذه هي الترانسكريبسيون. correspond à un plusieurs gènes. Plusieurs gènes طبيعي الحال. l'ARN messager est utilisé comme intermédiaire par les cellules pour la synthèse des protéines. لأن l'ARN messager هو اللي غادي يخرج لا سيليل وغتوقع ليه التراديكسيون باش يعطينا دي بروتين اللي يقدروا يكونوا دي زونزيم. هذا غير غروسو مودو الباساج من واحد الماتيريال جينيتيك ولا من لا دي ان فيغ لا بروتين. وصلنا ستركتير اللي هي مهمه ولا ستركتير تتسمى ستركتير دو باز هاد الماتيريال جينيتيك ولا وسط النوايو هي كروماتين. كروماتين هي لا فورم سو لاكيل سو بريزونت لا دي ان نو لو نوايو. هذا هو التعريف ديالها. الشكل اللي تتواجد عليه لا دي ان وسط النوايو تسمى كروماتين. سي لا سيبستونس دو باز دو كروموزوم اوكاريوت. يعني هذوك لي كروموزوم راه ستركتير دو باز ديالهم ولا سيبستونس دو باز هاد لي كروموزوم راه هي الكروماتين. لاسوسياسيون ديالو تتكون الاجتماع ديال لا دي ان لا لي بروتين هو اللي كيعطينا هاد لي كروماتين. لي بروتين سون دو تيب. هاد لي بروتين اللي تيكونوا لي الكروماتين راهم دو تيب. عندنا لي بروتين اللي هما ايستون، يعني بروتين تري ريش اون اسيد اميني بازيك، لان لي زاسيد اميني كاين بازيك وكاين اسيد، ولكن هاد لي زاسيد اميني اللي يشكلوا لي هاد لي زيستون تنهضر على ايستون، بروتين ايستون ولا تيتكونوا هاد لي بروتين ايستون تيتكونوا يعني تري ريش، يعني لا بليبار ديالهم ولا هذيك لا كومبوزيسيون ديالهم تتكون واحد العدد كبير من لي زاسيد اميني بازيك. وعندنا لي بروتين نو ايستون هما نو لي على دي ان، يعني اللي كيهمنا هنا هما دوك لي بروتين ايستون هما اللي تيكونوا لي لا دي ان. il y a deux types de chromatine كما قلنا في الاول كاع، كاينه لو كروماتين وكاينه ايتيروكروماتين. وصلنا للستركتير ديال النيكليوزوم. غنشوفو شنو هي النيكليوزوم. باش يكون النيكليوزوم كتعريف هي داك لونغولمون de l'ADN autour du disque protéine octamère، يعني l'assemblage ديال باش نقول اوكتا يعني 8 هو l'assemblage de 8 molécules distantes. عندنا هاد لي موليكول ديستون اللي كاين ولا لي بروتين ديستون، عندنا H2A H2B H3 و H4. هذا هو النيكليوزوم، يعني اسامبلاج هي لا دي ان. وكاين عندنا هاد اوكتا ميغيستون، يعني هاد لاسامبلاج ديال لا دي ان اوتور، يعني ها هي لا دي ان اوتور ديال هاد لي ديسك ديال الاوكتامير هو اللي تعطينا النيكليوزوم. النيكليوزوم الى زدت عليهم هاد اوكتامير ولا لي بروتين ايستون الى زدت عليهم واحد ليستون H1 لازت عليهم البروتين ايستون H1 تيعطينا ابولي، تيعطينا فيلامون نيكليوزوميك اللي هما اللي يتسماو ولا اللي يشكلوا لي لينيتي دو باز دو كروماتين. يعني هذاك النيكليوزوم فاش نزيد عليه هاد H1 تعطينا لينيتي دو باز ديال الكروماتين. دو تيب دو كروماتين كاينين قلنا لو كروماتين و ليتيروكروماتين. نشوفو الديفيرونس بيناتهم. لو كروماتين كي كونسيست اون ان اكتيف هي الفورم اكتيف، فورم ولا ليطا اكتيف ديال لا دي ان هي لو كروماتين. وعندنا ليتيروكروماتين هما الفورم اناكتيف، يعني ليتيروكروماتين هو داك الفورم اناكتيف ديال لا دي ان. Le chromatine qui consiste en ADN actif de structure globalement décondensée. هذه الحاجة اللي تميزو علاش تخليه اكتيف، لانه ماشي كوندونسي يعني كومباكتي، ماشي كومباكتي، يعني هذه هي الحاجة اللي تميزو تتخليه اكتيف. يعني لو كروماتين
الحاجة تتميزو انه ديكوندونسي الا جيت يخليه اكتيف. عندنا ليتيروكروماتين يعني ريجيون دو دي ان، ولكن هاد المرة كوندونسي، بما انه كوندونسي غادي يكون اناكتيف اوتوماتيكون. كوندونسي تعني اناكتيف، يعني هذا هو الفرق ما بين الجوج ديال لي فورم ديال الكروماتين. واحد لو كروماتين اللي هو تيهمنا اكتيف يعني ديكوندونسي، وعندنا ليتيروكروماتين اللي هو كوندونسي و بيان في ليطا اناكتيف. هادو ستركتير اللي تتبين ديفيرونت نيفو دو كوندونساسيون يعني دو لا دي ان. كيفاش غنوصل توقع الكوندونساسيون باش نوصل لهداك الكروماتين؟ يعني كما تشوفوا في الستركتير الاولى تبين ليا سينجل دي ان اي، سينجل دي ان اي يعني لا دي ان واحد، باقي ما وقعش لا كوندونساسيون لا والو. كروماتين هنا كروماتين بداو تيبانو عندنا لي زيستون، هنا بداو تيبان عندنا سونترومير، هنا نيو فورماسيون يعني نيو فورماسيون يعني فورماسيون من جديد ديال دو بران هنا ولا دو كوبي ديال لا دي ان. هاد دو كوبي هما اللي غتوقع ليهم الكوندونساسيون او كور ولا خلال هذاك لا فاز ديال ديفيزيون سيلولير الميتافاز. هاد لي غير شيما تتبين كيفاش الباساج وكيفاش نحصل على ديك الكوندونساسيون. هكذا تنوصلوا لاخر فيديو ولا نهايه ديال لا فيديو. هذه كانت لا تروازيام بارتي لو كور ديال لا بيولوجي سيلولير. في لا بروميير بارتي كيما شفتو جميع شنا كيكون نوسيون دو باز ديال اللي غنحتاجهم في هذا لو كور ديال لا بيولوجي سيلولير. دوزيام بارتي هضرنا على لا ممبران بلازميك، شنا كاع الحوايج اللي تيميزو لا ستركتير ديالو. في هاد لا تروازيام بارتي هضرنا على النوايو سيلولير، شنا مناش تتكون، شنو الدور ديالها وسط لا سيلول. ان شاء الله في البارتي الماجيه غادي نشوفو كومباريزون مع ديفيرونت اورغانيك، لي ديفيرونت اورغانيك اللي غادي نشوفو. وغتبقى سانكيام بارتي ان شاء الله غادي نتعمقو ونديرو بدايه بالنسبه نرجعو لا ستركتير ديال لا ممبران بلازميك ونشوفو دوك لي ليبيد، نشوفو باش تكون لي فوسفوليبيد، الاشكال ديال لي فوسفوليبيد ان شاء الله. واخا هاد لي نوسيون راه نشوفهم بالديتاي ان شاء الله في الكور ديال البيوشيمي ستركتيرال بالنسبه للناس ديال الاستروا. وهكذا نكونوا سالينا هاد لو بروميي كور ديال الاس 1، وان شاء الله نناقشوا باقي الدروس ان شاء الله. المهم الى عجبك لا فيديو ما تنساش دير ابوني بالقناه، غير كدعم ليا باش نبقى ننزل المزيد من الفيديوهات. ما تنساش تشتركوا مع الاصدقاء ديالك، ولا عندك شي تساؤل خليه في اسفل كومونتير ولا على الصفحه ديالي فيسبوك، وان شاء الله غادي نجاوبك. عندكم شي ملاحظات، عندكم شي مثلا دي زيكزام بغيتو راجعوا بجميع. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.